سلام شيرات، اليوم غادي نديرو la recette تاع حلوة جافة بال pistache، تجي بزاف شابه وبنينه. عندنا 180 غرام زبدة بحرارة الغرفة، نزيدو عليها 95 غرام سكر glacé، قرصة ملح، ونطلعو بال batteur. هنا عندنا حبه بيض نقلعو منها نص بيض وصفار بيضة، تسمى زوج صفار ونص بيض. هنا pistache رحيته خشين، وعندنا 45 غرام مايزينا، la vanille، ونص مغرف تاع خمارة الكاطو، ونلم بالفرينه مغربله. والعجينه نخلوها طرية ما نقصحهاش، نخلوها تلصق شوية في يدينا. وهنا جبت ال moule تاعي، هذا هو اللي راكم تشوفوا فيه. وزنت حبه فيها 35 غرام، ونسقم الحبات تاوعي كما راكم تشوفوا، وندخلهم يطيبوا في ال four. حميته من قبل، ونخليه من بعد نقص له 170، ونطيبهم من الفوق ومن التحت، ونحمرهم شوية باش يجيكم الكاطو بنين. ذوبت الشوكولا بيضاء، زدت لها pistache خشين وكلاصيتها، والديكور اختياري، تقدروا ديروا pistache من.